السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأعزائي، في هذا الفيديو طبعا سأقوم بشرح برنامج مهم جدا. طبعا قبل ما أبدأ بمعلومات التطبيق هذا أو البرنامج، طبعا راح أعطيكم فكرة إيش ماهيته وحول إيش. طبعا الجميع بيعرف إنه شركة أبل قامت بالإصدار الأخير من iOS 11 بحركة بأنها قامت بتخفيض سرعة المعالج في الآيفونات 7 بلس فما دون. أقصد فيها 7 بلس 6 بلس والستة بلس والخمسة طبعا لأن المعالج بيحتاج طاقة بطارية عالية ليعطي الكفاءة الكاملة للمعالج. وطبعا في كثير ناس بيفتكروا إنه كافة الآيفونات اللي هي من 7 بلس فما دون جميعها قامت أبل بتبطئة البروسيسور. طبعا هذا كلام غير صحيح، لأن قامت بتبطيء عدد كبير منها. صح، كل الأجهزة اللي بطاريتها قدرة البطارية أقل من 60%. طبعا هذا البرنامج اللي حاليا راح أقوم بشرحه هو طبعا بيستخدموه الكثيرين من المطورين، بالإضافة إلى واللي هم الأهم طبعا الجهات اللي بتقوم بفحص الأجهزة الذكية، قدراتها وفعالياتها، وبيقارنوا الإعلانات اللي بتقوم فيها الشركات قبل إصدار الهاتف حول المعالج وسرعة المعالج والبطارية وإلى آخره من ذلك. فهم بيقوم من خلال التطبيق بتقوم بمعرفة هل المعالج عندك يعمل بكفاءته العالية أم لا. وهذا التطبيق طبعا مع الأسف مش مجاني، هو مدفوع وقيمته 99 سنت أمريكي، ولكنه برنامج ممتاز جدا، يعني تطبيق جيد جدا اللي حاب يعرف كفاءة الهاتف اللي عنده. أنا ما راح أطول عليكم كثير، راح ندخل مباشرة على البرنامج. طبعا البرنامج باللغة الإنجليزية ما فيهوش لغات أخرى، وراح أحاول قدر الإمكان إن أفصله بالقدر الكافي. وطبعا في الشرح ياخد وقت بسيط شوي طويل، لأن في بعض الفحوص اللي راح تقوم فيها بتاخد بعض الوقت. بنروح مباشرة للتطبيق وبنشوف إيش هو. Home. طبعا التطبيق هو WeFo Pro. Geekbench 4. اسمه جيك بنش 4. بعطيكم إياته بالحروف. Vertical navigate actions. Handwriting. Headings. Characters. Cap-G. G E. E E. K. K B. P E. E N. N C. C H. H Space. 4. 4. جيك بنش 4. نفتح التطبيق. Geekbench 4. بعد ما يفتح التطبيق أول حاجة راح تكون عندنا فوق اسم التطبيق، ما لناش علاقة فيه. Geekbench 4. بس Heading. طبعا راح نمشي فيه من اليسار إلى اليمين، راح يكون معنا هذه الأمور، وفي خيارات كثيرة راح نقوم باستعراضها سويا. Your device. Heading. طبعا اسم جهازك. Model. iPhone 6 Plus. iPhone 7. 1. يقول لك الموديل التليفون 6 بلس اللي هو أنا بستخدمه حاليا في الشرح. OS. iOS 11.2.5. يقول لك نسخة النظام هي ال iOS 11 2.5. Processor.
Apple A8 at 1.40 gigahertz. طبعا هذا البروسيسور اللي هو راح نقوم بفحص قوته. Memory processor Apple A8 at 1.40 طبعا gigahertz. A8 التشيب حق ال 6 بلس وال 6 برضه نفس الشيء، لما تم تنزيل iOS 8 هذاك الوقت. طيب Memory 969 megabytes. الميموري 900 Memory 969 megabytes. 996 ميجا بايت. طبعا الميموري المقصود فيها هنا الذاكرة العشوائية للتليفون. Select benchmark. طيب Heading. هسه أنا بقول لك اختار إيش العملية راح تقوم فيها. طبعا في عنا CPU. CPU، هاي اللي راح نستخدمها في حساب قدرة المعالج، هل هي بالاستطاعة الكاملة للمعالج أم تم تخفيضها. Compute. اللي بعدها Button. كمبيوت اللي هي حساب السرعات الجهاز بشكل عام، يعني عندك البروسيسور، عندك البكسلز للشاشة وإلى آخره يعني. Battery. Button. وعندنا البطارية. طبعا البطارية راح أعطي فكرة عنها، ما راح أقوم فيها لأن راح تأخذ وقت طويل جدا، قد يحتاج إلى 5 ساعات أو إشي، فراح بعطيكم لمحة عنه كيف بتتم للي عنده رغبة إنه يعرف وضع البطارية وقدرات البطارية الكاملة. بعد هيك Selected. Benchmarks. أنا الباتش مارك Tab. هذا طبعا 1 of 4. الصفحة الأولى اللي فتحناها احنا اللي راح نختار فيها البطارية أو حساب النظام، بالإضافة إلى البروسيسور المعالج. History. عندنا هنا Tab. الهيستوري 2 طبعا of 4. معروف. طبعا السجل كل مرة بتقوم بعملية فحص للجهاز بتسجل لك إياها، بتسجل لك التاريخ اللي تم فيها الفحص، ولما تدخل عليها بتلاقي كل التواريخ اللي قمت بها بفحص الجهاز. اللي بعده Device. Tab. ديفايس. 3 of 4. طبعا بعطيك معلومات الجهاز عندك، راح نتطرق لها هسه. واخر شيء Settings. عندنا Tab. 4 of السيتنجز 4. الاعدادات. Settings. الاعدادات ما Tab. فيهاش اي 4 of حاجه 4. تذكر، ندخل عليها. Settings. Heading. لما ندخل على السيتنج راح تلقى Dropbox. بس Button. دروب بوكس. هذا انك ممكن تفعله بحيث انه يقوم بتخزين كل الفحوص اللي انت قمت فيها للجهاز. يعني كل فترة مثلا كل 4-5 أسابيع أو شيء عملت فحص، بيتم تثبيت النتائج النهائية في الدروب بوكس. Use Dropbox to back up and sync benchmark results across أنا بقول لك devices استخدم and الدروب platforms. بوكس. دروب بوكس لتخزين النتائج نتائج الفحص. Help. اللي بعد Button. الهيلب عندك ممكن تدخل عليها ويعطيك معلومات عن كيفية استخدام البرنامج، وطبعا في اللغة الإنجليزية. Send feedback. إنك Button. ترسل فيدباك للمطور البرنامج. Rate. Button. Version وعندك هنا 4.2.0. نسخة أي نسخة من هذا البرنامج اللي تنزله. Benchmarks. طيب هاي Tab. بالنسبة 1 of 4. للسيتنجز، زي ما قلنا ما فيهاش أي شيء يذكر. نحط Selected. 4 Settings. أصابع في أسفل Tab. الشاشة، بنرجع 4 عند of 4. السيتنجز الإعدادات. قبل منها Device. من اليمين Tab. لليسار أنا 3 ديفايس، of لو ضغطنا 4. عليها Device. Heading. راح يعطينا معلومات الجهاز. Operating system. iOS 11.2.5. هذا اوبريتنج سيستم لأنه نسخة النظام اللي عندك. Model. iPhone 6 Plus. الموديل ايفون 6 بلس. Model ID. iPhone 7. 1. هذا الموديل اي دي بعطيك في حال انت كنت محدث يعني الاصدارات الاخيره. Motherboard. N56AP. هذا المذر بورد. طبعا المذر بورد المقصود فيه الشاسيه الرئيسي للجهاز. Processor. Apple A8 at 1.40 هذا البروسيسور gigahertz. اللي المعالج اللي احنا بهمنا فيه اللي هو A8.
Processor ID ARM. نوع النوع أو اسم البروسيسور ARM. Benchmarks. طيب Tab هذا 1 of بالنسبة 4. للديفايس. Select settings. Selected. ديفايس Device. ما فيها Tab History. هيستوري. احنا Tab حكينا شو 2 of 4. كل شيء قمت فيه من قبل، فحوصات بعطيك إياها. Benchmarks. نرجع لعند أول Tab وحدة اللي هي 1 of باتش 4. مارك. Selected. وهنا Benchmarks. Tab هنا علشان نبدأ في الفحص، فحص المعالج، مدى سرعة المعالج، هل هي كاملة أم هي منخفضة. هنا بنعرف جهازنا إذا كان عم يشتغل بطاقته، المعالج عم يشتغل بطاقته أو تم تخفيضه بسبب البطارية. وطبعا معروف في حال كان المعالج عندك تم تخفيض سرعته، في حال غيرت البطارية راح يرجع المعالج يعمل بقوته الكاملة. وطبعا زي ما حكيت إذا كانت البطارية أقل من 60 راح يخف قدرات يحد من قدرات المعالج، لغاية ما توصل لغاية 40% راح يكون ضعيف جدا المعالج، و30% يكاد لا يعمل الهاتف، يعني لازم تعديل تغيير البطارية. طيب نروح على فحص المعالج كيف. History. بنسحب Tab Geekbench 4. نسحب Heading. اليسار اليمين Your device. Model. OS. Process. Memory. Select benchmark. لعند Heading. سيلكت بنش مارك. شو راح نختار؟ CPU. سي بي يو، Button. نضغط عليها. CP. Home. Back button. طبعا لما ضغطنا عليها هي لحساب المعالج، نمشي هسه من اليسار إلى اليمين. CPU. CPU benchmark. Measure the performance of the CPU at performing everyday tasks using tests designed to simulate real-world applications. This benchmark takes from 2 to 20 minutes to complete. أقول لك هذا هاي الفحص راح بياخذ معك من دقيقتين إلى 20 دقيقة حسب وضع البروسيسور، المعالج عفوا. نسحب كمان اليسار إلى اليمين. Run benchmark. لما نوصل عند ران باتش مارك نضغط عليها عشان يبدأ عملية حساب قوة قدرة المعالج. نضغط عليها. Run CPU benchmark. Heading. وبنشوف هسه نسحب من اليسار إلى اليمين. Running AES. هو هسه بدأ بعملية الفحص. Progress. 4%. هسه بقول لك 4%، وننتظر لغاية ما نوصل لغاية 100%. 6%. 8%. 10%. للبيان يعني 12%. بحكم انه الفويس اوفر شغال طبعا راح يخفض عندك ما يقارب 50 ميجا او شيء من 16%. المعالج. لو كنت اذا طفينا الفويس اوفر بعطيك القدرة الاستطاعة الكاملة. 20%. بس طبعا بالنسبة للفويس اوفر راح يخفض لك بحدود 50%، مش 50 عفوا 50 ميجا. 22%. ميجا هرتز بالضبط. 24%. 25%. 27%. 29%. 31%. 33%. 35%. 37%. 39%. 41%. 43%. 45%. 47%. 49%. 51%. 53%. 55%.
57%. تقريبا وصل 59%. 60%. 61%. 63%. 65%. 67%. 69%. 71%. 73%. 75%. 76%. 78%. Running and body physics. Progress. 82%. 86%. 88%. 'Running speech recognition'. بس عم يحسب السرعة الفائقة، السرعة الدبل كور. Progress. 94%. 96%. 98%. CPU. Back button. هسا انتهى من فحص المعالج وقدراته. Results. نسحب من اليسار لليمين ونوصل للنتائج. Upload. Button. أبلود إذا حبيت تبعث ترسل نتيجة البحث للدروب بوكس أو لشركة أبل. Selected. Result. Button. Single core. Button. Single 2 core of 3. أحادية المعالج الأحادي. Multi core. ومالتي كور 3 of 3. الثنائي. Geekbench score. Heading level 1. 1210. أما أقول لك هنا السنجل كور هو 1200. Geek 1210. 1210. Single core score. 1954. 1900. 1954. 1945. Multi-core مالتي score. كور سكور. Geekbench 4, 2, 0 for iOS AR64. Geekbench 4, 2, 0 for iOS AR64. طبعا كيف نعرف انه الجهاز عندنا سريع، المعالج عندنا سريع او بطيء؟ بنروح اول حاجة على السنجل كور. 1954 single core score. بنضغط عليها. Single core score. 1000 Geekbench multi-core single core. Single core. Button. هنا عندك 2 of single 3. core بطن، نضغط عليها بحولنا للقائمة اللي القائمة العامة لكل الأجهزة، وفيها قدرات المعالج الطبيعية المفروض تكون من لما تكون البطارية بحالة جيدة لما تخرج من المصنع يعني. Selected. Single core. 2 of بس نسحب 3. من اليسار لليمين. أنا طبعا حكيت إنه الفويس أوفر عندي شغال عشان تسمعوا كيفية العمل فيها، بس المفروض يكون الفويس أوفر مغلق. لما تضغط على الرن بيتش مود توقف الفويس أوفر مدة دقيقتين وبعدين تشغله، بكون منتهي من عملية الفحص، لأن هاي بتأثر كمان على المعالج. Multi-core. Single core your device. Single core comparison. Your device. جهازك. Apple A8. 1210. Apple A8.
أبل اي 8 المعالج هو اي 8 1210. 1210. iPhone 7 Plus. هسه أنا بعطيك قائمة في قائمة الأجهزة، وبتشوف أنت جهازك أنا واحد، وبشوف بتقارن بينه وبين النتيجة الموجودة عندك. عندك الآيفون 7 Apple A10 3003. iPhone 7. Apple 8. iPhone 7. 7 و7 بلس. Apple 8 3000. iPad Pro. Apple 8 3000. iPad Pro طبعا راح أدور 9.7 على inch. الآيفون 6 Apple بلس. A9 2. iPhone. Apple A 2000. iPhone بشرح من 6s اليسار إلى Plus. اليمين. Apple A9. iPhone 6s Plus. 6S بلس. Apple A 2000. iPhone 6. Apple A iPhone 6s. 6S. Apple 2000. iPad Air 2. Apple A 1000. iPad Mini 4. Apple A 1000. iPhone 6 Plus. 6 بلس هذا الجهاز اللي عندي آيفون 1000. iPhone 6 6 Plus. بلس. Apple A8 at 1.4 gigahertz. 1471. المفروض يكون 1000. السرعة الأساسية للمعالج هي 1000. نسمح السرعة. Handwriting. Lower words. 1471. هاي السرعة الأساسية للمعالج. Handwriting. Lower نعملها characters. كاركتر. 1 لحظة. 1 1 4 4 7 7 1. 1 يعني 1471 هرتز سرعة المعالج، والنتيجة اللي كانت عندي 1210، يعني فرقها 261. 261 لأن الفويس اوفر كان عندي شغال، المفروض يكون فقط في 261 المفروض يكون 190، يعني الفرق. وال190 هذا ولا شيء. فعلشان يكون يعني المعالج عندي في الجهاز شغال بطاقته الكاملة، ما تم تخفيضه، لأن قوة البطارية عندي فوق 66%. وعلشان يكون إذا بدك تعرف إنه المعالج عندك ضعيف تم تخفيضه، فهي النسبة الأساسية 1471، يعني لازم يكون عندك ما يعني 800 أو 700 أو 600. إذا كانت النتيجة عندك 700 800 600 معناته عندك المعالج تم تخفيض سرعته. هاي بالنسبة للسينجل كور. CPU. نرجع Back button. نحط 4 أصابع فوق على الشاشة، ونمشي من اليسار إلى اليمين. Result. Upload. Result. Selected. Single هاي core. شفنا السينجل كور، Button. وقلت لكم 2 كانت of عندي 3. قلت لكم ان السرعة الأساسية للآيفون 6 بلس هي 1471، والسرعة الموجودة عندي Single core comparison. Your device. Apple A8. 1210. 1210، يعني شيء لا يذكر. Apple A8. Your device. هسه بنشوف Single core comparison. Multi-core. مولتي كور Button. 3 of بطن، نضغط 3. عليها. Selected. Multi-core. 3 of 3. السرعة الثنائية للمعالج. Multi-core compare your device. Apple A8. أبل A8 اللي هو الشيب الموجود في الجهاز البروسيسور. 1954. اللي بقصد المعالج يعني. 1954. 1945 بعد نتيجة الفحص للجهاز. بنرجع بنمشي من اليسار إلى اليمين لغاية ما نوصل عند نوع الجهاز اللي أنا قمت عليه الفحص، اللي هو آيفون 6 بلس. iPhone, Apple 5, Apple 5, Apple 4, Apple A9, 4th, iPhone S, Apple A, 4th, iPhone, Apple A9 at 4003, Apple, iPhone 6s Plus, Apple A9 at 4th, iPhone 6s, Apple A 3000, iPad Air 2, Apple A 3000, iPad Mini 4, Apple A8 at 2000, iPhone 6 Plus. هاي عندي آيفون 6 بلس. السرعة Apple A8 at 1.4 gigahertz. إنه المفروض تكون السرعة الأساسية للدبل كور اللي هي مولتي كور 2472. 2400. 2472. 2472، واللي عندي كانت 1945. وطبعا بحكم الفويس اوفر كان شغال بياخذ مساحة من المعالج، فالنتيجة الأساسية اللي أنا قمت بفحصها بدون الفويس اوفر وأعطتني 2100، يعني الفرق
بما يعادل 200 ميجا هرتز، لا يذكر. طبعا لازم يكون إذا كان المعالج عندك تم تخفيض سرعته، فلازم يكون أقل من النسبة الموجودة عندك هنا في الجهاز، اللي هي 2400. لازم تكون 1200 1300 1000 أو 1400، يعني إنه جهازك المعالج تبعه تم تخفيضه بشكل كبير. أما بالنسبة عندي هون الجهاز عندي ما زال البروسيسور المعالج شغال بقوته الكاملة الحمد لله. ليش؟ لأنه البطارية عندي قوتها 66. يعني ممكن أنا قمت بشرح تطبيق ثاني اللي هو بطاري لايف، هو بيعطيك برضو قوة البطارية عندك قديش. طيب هسه بنعمل رجوع. CPU back button. بنروح Home. للنقطة Back الثانية. CPU bench measure the run benchmark selected. نرجع Home. Back button. نرجع نكبس هوم مرة ثانية ونرجع هنا للنقطة الثانية اللي ممكن نقوم بعملية شرحها. Compute battery selected. Benchmarks history tab device tab selected. Benchmark battery button. هسه نختار كمبيوت اللي هي حساب الحساب أو المحاسب أو حسابه. نضغط عليها. Home. Back button. طبعا هي بتحسب لك كل شيء في الجهاز عندك، من البكسلات للشاشة، البروسيسور، الجرافيك، كل شيء موجود عندك في الجهاز. بس طبعا أنا راح أقوم ب يعني شرح هذه النقطة فقط للمعالج. نمشي من اليسار إلى اليمين. Compute benchmark. Measure the performance of GPUs at performing common compute tasks, e.g. image processing. This benchmark takes from 2 to 10 minutes to complete. طبعا أنا بقول لك إنه هي الفحص هذا بياخذ معك من دقيقتين إلى 10 دقائق. نسحب كمان مرة. Run benchmark. بقول لك run benchmark. نضغط عليها. Run compute benchmark. هسه هو بدأ عملية إيش الحساب. Running gather progress 0%. وزي ما قلت بحكم إنه الفويس اوفر شغال راح يكون في يعني تخفيض بسيط بالنتائج. ننتظر. Progress 11%. %. ننتظر كمان شوي. تقريبا أصبح Run progress 22%. 22%. القليل من الصبر. 44%. وطبعا هذا التطبيق بيفيدك عشان تتكلم، يعني 99 سنت بيغنيك عن انك تبدل البطارية ب 80 $80 ولا حاجة، مقابل $80 أو $90. بتعرف إنه بطارية الجهاز عندك ممتازة، البروسيسور عندك ممتاز، بتعرف وضع جهازك يعني بيظل أفضل من خسارة أموال كثيرة يعني. والسبق نوه زي ما نوهت إنه مش كل الأجهزة 67% تم تخفيض المعالج تبعها. في الكثير من الأجهزة تم تخفيضها ولكن مش للكل. 78%. 89%. Compute. Back button. انتهت الحسبة. نمشي مثلا من اليسار إلى اليمين.
Results. Upload. Selected. Compute. Button. Geekbench score. Selected. Result. Compute. Geekbench score. Heading level 1. 4033. Geekbench 4. Metal score. 4033. Geek 4033. 4033 4033. قدرة المعالج الكاملة مع ما بين الميدل كور والسنجل كور. Metal score. Section. Tape. Description. Compute. Metal. Description. نمشي Compute. كمان. Section. System information. عندنا Heading level system 1. information. System information. Table start. معلومات النظام. Operating system. iOS 11.2.5. 11.2.5. Model. iPhone 6 Plus. الموديل ايفون 6 بلس. Model ID. iPhone 7 1. Motherboard. N56AP. Memory. المذربورد. الميموري 969 megabytes. 996. Table end. الميموري العشوائي. Processor information. بس عندنا هنا Table البروسيسور start. اللي هو المعالج. Name. الاسم. Apple A8. Apple A8. Topology. Technology. 1 processor. 2 cores. 2 cores. Identifier. Identifier التعريف. ARM. تعريف البروسيسور. Base frequency. Base frequency 1.40 gigahertz. 1.4 جيجا هرتز يعني 1400 جيجا هرتز. L1 instruction cache. 64.0 kilobytes. 6 L1 64.0 kilobytes. 64 كيلو بايت السكشن. L1 data cache. 64.0 kilobytes. L1 64. L1 data cache. Handwriting. Words. L1. L1 data cache. كمان 64.00. 64.0 kilobytes. هذا اللي حبيت أقوله إنه إذا كان اثنين 64 بيكون عندك المعالج شغال على كامل طاقته 64. طيب هسه في ظل عنا البطارية بنعمل رجوع. Compute. 4 أصابع فوق بالشاشة بنوصل على الرجوع. Home. Back نضغط button. مرة ثانية Home. Compute. عشان نرجع نوصل الصفحة الرئيسية الشاشة الرئيسية ومنها بنسحب اليسار اليمين لغاية ما نوصل Battery. Select battery. بطاري. Button. طبعا احنا Compute. خلصنا منها. هسه عندنا Battery. البطاري. هي فحص البطارية نضغط عليها. Battery. Home. Back button. طبعا بالبداية أنا قلت البطارية طبعا ما راح أقوم بعملية فحص لأنها تأخذ وقت طويل جدا ممكن تصل إلى 5 ساعات 6 ساعات. للي عنده رغبة إنه يعملها هذا كمان مفيدة. شو اللي بنستفيد منه؟ نأخذ من اليسار إلى اليمين أولها. Battery. Heading. Battery benchmark. Battery benchmark. Measure the battery life of the device when running processor-intensive applications. Partial discharge takes up to 3 hours to run, and full discharge takes up to 20 hours to run. أقول لك إنه هذا إذا قمت بعملية الفحص بتأخذ 3 ساعات في حال ما استخدمت أبليكيشن تطبيقات أو حاجة وفي حال تم Battery. Measure the battery life of the device when running processor-intensive applications. Dim screen. Measure the battery life of the device when running processor-intensive applications. Partial discharge takes up to 3 hours to run, and full discharge takes up to 20 hours to run. بقول لك في حال قمت بدك تفحص البطارية في حال كانت البطارية أنت مفللها في البداية في الشحن لغاية 100 راح يأخذ معك 20 ساعة لفحص البطارية. وإذا كان على الحالة الحالية اللي أنت الشحن الحالي اللي هو عندي 95% battery power. 59% البطارية راح يأخذ معي 3 ساعات. طبعا في حال Recorder HQ.
Recorder 95. Battery bench. Measure the battery. Dim screen. Dim screen. Dim screen. بإمكانك إنك تخلي الديم سكرين يعني الشاشة مطفأة. Dim screen. Switch button. On. موجودة اون يعني انت مشغلة في حال راح تقوم بعملية الفحص البطارية، راح الشاشة بتكون سوداء يعني. بإمكانك تستخدم الجهاز وكذا، ولكن يفضل انك تقوم فيها بدون ما تستخدم الجهاز. Run test بعدين خليك for رن تيست. full discharge. طبعا لو ضغطت عليها راح يقول لك انه انا طبعا حاطط الشاحن على الجهاز على الشحن. لو ضغطت عليه راح يقول لي Run benchmark. Run test for full discharge. Run benchmark. Button. نضغط عليها رن Run بنشمارك. alert. Battery شايف؟ benchmark. هسه هون اعطاني تنبيه انه ما راح يقدر انه يقوم بفحص البطارية لان الجهاز موجود على الشحن. Waiting for battery to fully charge before starting the benchmark. Cancel. Cancel. نضغط على كانسل. Button. في حال شلت الكابل من الجهاز Cancel. Button. نضغط على كانسل. في Home. حال شلت Back button. الكابل Battery. Battery. Measure the dim screen. Dim screen. Run test for. Run benchmark. بس Button. نضغط على رن بنشمارك. Run alert. Battery راح يقول لك benchmark. ان البطارية ما راح يقدر يسوي لغاية ما تفلل البطارية لغاية 100. آسف، لازم تكون البطارية 100% عشان نقوم بعملية فحص البطارية. Waiting for battery to fully charge before starting يقول لك the هو الآن benchmark. ينتظر إلى أنه البطارية تصبح كاملة الشحن علشان يقوم ببدء الفحص. Battery benchmark. Waiting for cancel. نضغط Button. كانسل. Home. رقم Back button. الرجوع. في حال كانت البطارية زي ما قلت 100% راح يقوم بعملية فحص البطارية، وراح تلاحظ لو سحبت اليد بإصبعك من اليسار إلى اليمين كل فترة راح يقول لك كم نسبة البطارية. راح تشوف إنه بدأت البطارية تنزل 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 لغاية ما توصل صفر. لما توصل صفر راح بيعطيك قبل ما توصل صفر تقريبا ب2% أو 3% راح يقول لك وضع البطارية، قديش قدرة البطارية، استيعاب البطارية، معلومات عامة عن البطارية بشكل كامل. يعني قدرة البطارية كم ممكن تستخدمها في الحالات المختلفة كاستخدامك على الأوديو، إنك تسمع أوديو أو تسمع فيديو أو تتكلم عن طريق الشريحة، أو استخدام النت عن طريق الواي فاي أو عن طريق 3G أو 4G. يعني معلومات عامة بعطيك إياها. هذا بالنسبة للبرنامج. اللي عنده قدرة إنه ينزله ويفحص جهازه ما راح يخسر إشي، بالعكس بيوفر على حاله ثمن بطارية على الأقل. وإن شاء الله نلتقي في شروحات قادمة، وإلى اللقاء.